السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة في قناتكم كرامتك. اعتذر على البارح لحقاش ما حطيتكمش فيديو، ما عودتكم نحطكم فيديو كل نهار. فالبارح ما حطيتش فيديو لأنه كان عندي بزاف الصوالح خصني نقضيهم، فدابا عندي الوقت قضيتهم البارح. فبالنسبة للحلقة ديال اليوم غادي تكون فيها جوج ديال الحوايج، جوج تاع لي بارت. البارت الأولى تكون على القرعة اللي هضرت فيها في هذه الحلقة. كنت وعدتكم انه غادي نجبد واحد الفائز من القرعه اللي درناها حول هذا الفيديو باش نعطيه الثمن تاع انه يقدي شي يصايب جوجل بلاي ديفلوبمنت اكاونت. وعندي واحد المفاجاه اخرى، غادي نبدا بالمفاجاه هي الاولى وعاد موراها نديرو قرعه في الثانيه باش نسحبوا الفائز. وبالنسبه للفائز اللي نسحبوه سميتو غادي بالاكاونت جيميل اكاونت اللي كومونطا في هذا الفيديو به غادي يدير لي كومونتير هنا في الفيديو، وهذا يمشي عندي التليجرام ومن تما ندوز له الامانه نتاعو ان شاء الله. فالمفاجاه ديال اليوم هي انه بزاف تاع الاشخاص يعني هنا في اليوتيوب جاو هضروا معايا في التليجرام على حسب الكوتشين. كاين اللي ما عندوش متوفر فيه المال يعني حق جاهم الثمن شويه طالع، وكاين اللي كاين اللي يدخلوا معنا، وكاين اللي ما قدوش يتحملوا ديال الثمن تاع البروغرام. فالله يحسن لهم كل واحد والطاقه نتاعو. فذلك انا يعني ما بغيتش يعني هذوك الناس نظلمهم، خصني هما ندبر عليهم بشي طريقه باش انهم يستافدوا يستغلوا هذه الفتره اللي جايه تاع كيو فور باش يحققوا المبيعات. فقررت انا ندير لكم سكول كوميونيتي نتاعنا. هنا هذا هو السكول نتاعنا، غادي نوريكم منه سكول تاع كرامتك. فغادي نخلي لكم اللين ان شاء الله في الديسكريبشن، في كل فيديو نخلي اللين تما اللي بغى يدخل. الفكره نتاعو نشرح لكم دابا وركزوا معايا مليح. فبالنسبه لهاد السكول غادي تلقاو الداخل تاعنا نشاركوا المعلومات ونشاركوا الريزولت نتاعنا، وغادي ندير لكم لي كورس وفيها لي لايف. غادي كندير لايف كل سيمانه باش كنوريكم لي سيكري نتاع امازون كي دي بي. وبالنسبه لنا وفي الثاني نهضروا على يوتيوب وفيسبوك كيفيه العمل فيهم. داكشي بالبروف عليكم ان شاء الله. وغادي نبوستي معكم تاع دي كورس ونديركم حلقات خاصه يعني كيفاش تنشئ الكتاب، كيفاش نشرو على امازون ادز، حتى هو كيفاش لي استراتيجي اللي كنتبعوها في امازون ادز. فتقريبا كاع المعلومات غادي تكون تلقاوها هنا في هذا السكول بواحد الثمن اللي كيجيني يعني ريزونابل لهذا الجروب. وعندي واحد يعني مفاجاه اخرى اللي هي انه ان شاء الله ملي نوصلوا 100 ممبر، لحقاش دوك القناه تاعنا تبارك الله فيها 8000 ابوني. فعندما يعني كل ممبر كيتسمى كما نقولوا $1. ملي نوصلوا 100 ممبر غادي يبقى نبيكي كل شهر واحد نعطيه $100 تاعو باش نعاونوه فيها، منها باش نعاونوا بعضياتنا. وهذاك اللي يربح $100 غادي نقلعوا يعني من القرعه حتى نفوت عليكم كاملين. دوك كاع المشتركين اللي غادي يكونوا معايا في سكول كلشي اللي يدي $100 ما يدور كل شهر، ويبقى ندورها دائما يعني ما تساليش. يعني الاول يدي $100 الشرجه واحد نعطيه $100 اللي مورا نعطيه $100 باش نعاونكم. وعاوتاني نفوت عليكم كاملين عاوتاني نبدا ازرو الاول يعني داك الترتيب اللي نحفظوا. الاول اللي يدير الدور عاوتاني بديت نعطيه عاوتاني $100 اخرى وهي غادي يعني تقريبا كل شهر غادي تكون واحد $100 نوزعوها على الممبرز اللي معنا هنا في السكول كوميونيتي، منها باش تعاونهم الا بغاو يكملوا التجديد تاعهم ولا تعاونهم في شي بزنس اخر ولا الامازون اس. المهم هما يشوفوا شنو يديروا بها. انا بغيت ندير هذه المبادره زوينه باش ميم طون اللي ما عندهمش فلوس يدخلوا يشاركوا يعني في الكوتشين تاعنا كيفاش كنديروا حنا الخدمه في امازون كي دي بي، وتستافدوا في كاع لي كورس اللي نقدر نحطهم تما والتعليمات نتاعنا ولي لايف اللي نحطوهم ان شاء الله اللي نكون معكم انا في السكول. وميم طون تكون عندهم فرصه انهم ما كانش عندهم راس المال جيتوهم يديو $100 تكون عندهم بعدا راس المال باش انهم ينفقوه على الاشاره ولا اي حاجه بغاو يديروها، فهم حرين يديروا بها اي حاجه. فهذه هي مفاجاه بغيت نديرها لكم. فكنتسنى منكم انكم تدخلوا معنا في الكوميونيتي، بس سيرتو بالنسبه للناس اللي ما قدوش يتوفروا على الثمن تاع الكوتشين يهضروا معايا في التليجرام. فهذه هي الفرصه. فدابا غادي نمشيو الموضوع تاع الحلقه هو نبيكو الفائز تاعنا كما قلت لكم اخر مره. فهذا الفيديو قلت لكم هنا غادي نشدو كاع لي كومنت كما كتشوفوا يعني القرعه نديرها قدامكم باش ما يكونش زعما تحيز للفائز ولا شي حاجه، تشوفوها بعينيكم. نهبط عليهم كاملين. وبالنسبه للناس اللي دايرين امازون كي دي بي ودايرين الكومنت جوج مرات ما محسوبينش يعني جوج مرات، يتحسب غير كومنت واحد فيهم باش ما يكونش يعني دغوش في القرعه. غادي ندير كوبي هنا كاملين، نمشيو شات جي بي تي نقول له دابا نعطيك نقول كاع بالدارجه كومنت
لي names ديال الاشخاص اللي كاتبين 6 7 في الكومنتس ديالهم. هادو كيف بالنسبه للقرعه اليوم تاع حسب جوجل بلاي. بالنسبه لامازون كا دي بي فايتكون نهار اخر غادي نعزل الناس اللي كاتبين امازون كا دي بي الكومنت تاعهم. و الى كانوا نقولوا السميه خاصهاش تعاود جوج مرات باش نقد ندير واحد قرعه. هنا غادي يطلب مني باش نعطيه الاسماء نتاعكم، ندير لهم كولي هنا في الشات كما كتشوفوا هنا كاع التعليقات تاعكم كيبدا بهذا الطريق 86 150. غادي نمشيو نتاكدوا هنا باش ما نديرو حتى غلط. هنا عندنا طريق 86 150 باش كيكملنا المهم 795 93 793 التالي اللي تلقاوه هو 793 هي هذيك. وهذا وان اور اجو صافي خليوها هكا. دابا نعطيه باش يجبد لي غير الاسماء نتاعكم. ها نتوما هادو هما المشتركين معنا. نشوفوا نحسبوا شحال من واحد هنا مشترك. عندنا تقريبا 70 مشترك مؤهل اللي كتبوا 6 7 وما محسوبش الكومنت لجوج مرات، حقاش واحد اللي بقى يسبامي باش زعما يزيد الفرصه نتاعو. انا ما نديرش اللقطه، خص يكون العدل في اخرى. فدابا بهاد الاسماء غادي نقول له هاد اختار لي عشوائي وان وينر باش نعطيه كادو. صافي دابا قلت له من هاد لي نوم اختار لي عشوائي وان وينر، يعني واحد الفائز من هاد الشيء كامل من 70 شخص نعطيه الكادو. دونك كيما شفتوا القوانين تاع القرعه كانت يعني بدون تحيز بدون حتى حاجه، كلشي درتو قدامكم هنا في الفيديو. دابا ما عليا غير نطا اوكي وغادي تعطيني الفائز اللي غادي نعطيه الامانه ان شاء الله. فثلاثه حد سعيد للجميع. 3 2 1 على بركه الله. الفائز معنا هو بدر وينت بدر وينت. هاد الشخص هو اللي فاز معنا. مبروك ليك. فانت هو الفائز باش نعطيك الامانه ان شاء الله باش دير جوجل بلاي ديفلوبمنت اكاونت. فما عليك هاد الفيديو اللي حطيت فيه دابا القرعه تكومونتي بيه تقول لي انا هو الفائز ياك، وتجيني التليجرام وتهضر معايا وتبروفي لي بلي ان انت هو من الاكاونت اللي دار الكومنت باش ما نتفاداو هذاك الشيء تاع الاحتيال. وصافي ان شاء الله نفوت معاك ديريكت باش نصيفط لك الامانه تاعك ان شاء الله. صافي فهاد الحلقه كنحاول ندير ما امكن باش نتعاون معكم ونشوفوا شي طرق اللي نتعاونوا بها جميع. كما قلت لكم فالسكول كوميونيتي هنا بالنسبه للممبرز نتاعو حنا لحد الان كاين واحد اللي هو انا. فان شاء الله من نوصلوا 100 ممبر غادي يبقى $100 تخرج من الحساب تاعنا كل شهر. غادي تجي الوان وينر عندكم، يعني كل شهر واحد فيكم غيدي $100 وغادي تكون قرعه عشوائيه كما قلت لكم. بالنسبه للناس اللي متسجلين معنا هنا في السكول غندير لكم قرعه كما هكا. عفوا على السطايل راكم تسمعوه. غادي تكون القرعه كما قلت لكم كما درت معكم في هذا الفيديو. القرعه تكون شفافه في وسط السكول عندكم لايف وغادي لكم قرعه قدامكم. الدري ولا البنت اللي يفوز معنا تمتم في اللايف يعني يعطيه الفلوس ان شاء الله وتوصل بهم، وهكا باش نتعاونوا مع بعضياتنا ونزيدوا قدام ان شاء الله. وغادي تكون واحد المعلومات مفيده جدا صراحه كنصحكم فيهم في وسط السكول. فكنتسناكم تدخلوا معنا في السكول باش نبداو في اقرب وقت. فانا يلاه صايبت هذا السكول هذا غير على مسبتكم، ويلا غادي نبدا نحط فيه لي كونتنت لداخل. يعني اللي بغيت تسجل يعني في هذه الوقيته فهي احسن الوقت صراحه. فهادشي اللي كاين في الحلقه، ونتلاقاو ان شاء الله الحلقه الجايه في معلومات جديده.